أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. الحمد لله على كل نعمة كانت أو هي كائنة. الحمد لله رب العالمين كثيرا على كل حال. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله حقا حقا. لا إله إلا الله عبودية ورقا. لا إله إلا الله إيمانا وصدقا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك. إله واحدا صمدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. حسبي الله ربي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم بديع السماوات والأرض. من جميع جرمي وظلمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.